دلوقتي هوريك بيضة الفرخة البلد الحر عاملة ازاي. لان بسم الله ما شاء الله انا عندي البيض بتاعي بتاع الفراخ بتاعتي كويسة، البيض عندي احجامه كويسة علشان اعشاب طبيعية وبتزود عنقود البيض عند الايه؟ عند الفراخ. دي الأوضة تعالي كده معايا بسم الله اهو ما شاء الله. تعالي كده بسم الله. بسم الله. دي الأوضة اللي هم بيبيضوا فيها. بسم الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك اهو، اللهم صل على النبي. ده يا جماعه كده الاوضه اللي هم بيبيضوا فيها بفضل ربنا سبحانه وتعالى. شايفين كده؟ وهتلاقوا برضو ممكن تلاقوا من بعض بيض ايه؟ الارض. بيض في الارض كده، تمام؟ تمام. بسم الله ما شاء الله. احجام البيض عندي بقى عامل ازاي يا عم مصطفى؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، يا صباح الفل. اول قبل ما ابدا الفيديو كده صلى على دايما رسول. ايه؟ الف مبروك. الفترة زملكاوية عشان احنا كلنا واحد، مع ان انا اهلاوي وزعلان والدنيا معايا بايظه مخبطه. بس الف مبروك لاخواتنا الزملكاوية عشان هم يستحقوا بجد، عشان قعدنا بقى ايه اسبوع نفخموها النادي الاهلي والاهلي حديد والاهلي والثالثه شمال ومش عارف مين، لحد ما اللعيبه خابت وخدنا على عينينا وطلعونا. وانا مش هتكلم في السيره دي كتير عشان دمي ما ينحرقش، عشان انا اصلا بقالي يومين دمي محروق والله بجد. طيب سيبك بقى من الاهلي وسيبك من الزمالك ونصلي على الرسول كده، عشان اللي بيصلي على الرسول دايما كسبان. يعني يا جماعه طالعين لكم النهارده بفيديو مهم جدا، وربنا يعوض على الاهلي ومبروك للزمالك. مبروك السوبر احسن في الدنيا. يلا بينا بس نخش على الفيديو، شجعونا ودعمونا. الفيديو النهارده هيبقى جميل ان شاء الله، ولسه هننزل تحت مع الغربان هنوريكم بعد ما ذبحنا الخروف عملنا ايه، واللي طالبين لحمه بفضل ربنا بعنا ضاني ب 400 جنيه كام؟ ما شاء الله. لحمه ضاني خرفان ب 400 جنيه، مش هتلاقوها عند حد غير عند مصطفى محمد. شجعونا عشان احنا بنعمل لكم محتوى حلو، ومحتوى اكل عيش ما فيهوش هزار، ما فيش قلق، ما فيش مسخره لا مؤاخذه، طالعين على الله ان شاء الله كده. والطبيعه حلوه، ما فيش احسن من الطبيعه بجد. صح والله. بص صح ولا ايه؟ صح. بص يا حبايب قلبي، عشان الناس اللي بتسالنا كتير، انتوا اول ما بتطلعوا الصبح بتقدمي قولة يورك. لو هنقدم يا جماعه، لو طلعت لهم الصبح بقى اديهم بواقي اكل، لو طلعت لهم اخر النهار بديهم بواقي اكل. ليه؟ بوكلهم مثلا نص حصله كده ولا حاجه، وبعد كده بقدمهم العلف بتاعهم عادي، ما فيش اي مشاكل. وطبعا ده الحمام بتاعنا اللي انتوا شايفينه قدام حضراتكم كده. انا بحب يا جماعه اللي انا انزله مع الطيور، انها تاكل مع الطيور. اللي انا بعمله كده علشان اعرفه ان هو هنا في اكل. هو كله دلوقتي هيخش هيلف جوه يخش الاوضه، تمام؟ تمام. احاول ارميه كده اهو. بسم الله. اهو بيبدا ينزل اهو. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. حلو قوي يا جماعه ان انت تربي حمام كده من عمر صغير، حاجه صغيره عندك وتكبر عندك وتعشق المكان، ومستحيل ان هي تسيبه وتروح لاي حد تاني. هي ليه؟ اتعودت ان هي في طيور، وتعودت ان هي تاكل مع قلب الطيور، وتعودت كده يا جماعه اللي هي تعيش مع الطيور. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوه الا بالله. فخلاص هي مستحيل دلوقتي ان هي مثلا ممكن تسيب المكان ده وتروح مكان تاني. ده سر المهنه يا جماعه، اللي انا حبب الطير بتاعي في المكان بتاعه، اذا كان حمام فراخ بط اي كان، علشان في ناس عندهم السور بتاعهم بيكون واطي في تربيه الفراخ يا جماعه. فدايما الفراخ بتهرب من عندهم وتنط تمشي بعيد، تمام؟ تمام. ده من ايه؟ ده ان هم مش حابين المكان، قلقانين، مش مرتاحين في قلب المكان. حاول تريحهم، تخش في وسطهم، تمشي، تروح وتيجي في الطبيعه، تخلي نفسك في الطبيعه عادي اهوت، ما تخوفش منك الطيور. يعني انا رايح جاي اهو الطيور زي ما هي. زي ما هي. ايه؟ انا ما بخوفهمش، تمام كده يا جماعه؟ تمام. يلا بينا نخش كده. طبعا العلف اللي انا بفضيه ده يا جماعه علف تركيب 18%. بياض، العلف ده بياض، ده كويس جدا للفراخ اللي هي بتنتج بيض، علشان اللي بيستنى المشاريع ومش المشاريع. المشاريع دي جميله يا جماعه، ابتدي واعمل مشاريع بسم الله ما شاء الله. عندك مشاريع البط، عندك مشاريع الوز، اللهم صل وسلم وبارك كده على رسول الله. حاجه تفتح النفس. ما تيأس من اي مشروع انت ممكن تعمله، توكل على الله، سمي وروح. طيب يا جماعه، اللي بيسال وبيقول لك على ان الفراخ بتبيض بيضه صغيره جدا، وانا كنت عامل المشروع ده على مصدر دخل، والناس بتاخد مني بالثمان بيضات اللي هم لو يعني ب 20 جنيه 8 بيضات. انا عايزه اقول لك، انا جاوبت على السؤال ده والله. انت سالتني كم مره وانا جاوبت عليه. قلت لك ادي خضروات كتير، ادي علف بياض تركيز 18%. فرديت وقلت ان الفراخ البلد الحر هي بطبيعتها، هيا مصطفى، هي الفراخ البلد الحر بطبيعتها البيضه بتاعتها صغيره. بطبيعه الفرخه البلد الحر ان هي البيضه فعلا بتاعتها صغيره يا جماعه، غير البلد الهجين، تمام؟ تمام. غير البلد المزارع. حلو الكلام؟ حلو الكلام. كل ده يا جماعه بيختلف في حجم البيضه. المزارع والكلام والفراخ بتاعت المزارع والكلام من ده يا جماعه
بتبقى فراخ ساسو، بتبقى البيضه بتاعتها كبيره. تمام. بتيجي اغلبيتها في المحلات يقول لك ده بلد حر، هي عمرها ما تكون بلد حر. انا دلوقتي هوريك بيضه الفرخه البلد الحر عامله ازاي. لان بسم الله ما شاء الله انا عندي البيض بتاعي بتاع الفراخ بتاعتي كويسه، البيض عندي احجامه كويسه علشان اعشاب طبيعيه وبتزود عندهم البيض عند الايه؟ عند الفراخ. دي الاوضه، تعالى كده معايا زي ما انت في الشكل اهو ما شاء الله. تعالى كده بسم الله. بسم الله. دي الاوضه اللي هم بيبيضوا فيها. بسم الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك اهو، اللهم صل على النبي. ده يا جماعه كده الاوضه اللي هم بيبيضوا فيها بفضل ربنا سبحانه وتعالى. شايفين كده؟ وهتلاقوا برضو ممكن تلاقوا من بعض بيض ايه؟ الارض. بيض في الارض كده، تمام؟ تمام. بسم الله ما شاء الله. احجام البيض عندي بقى عامل ازاي يا عم مصطفى؟ زي ما انت شايف كده على الطبيعه. اللهم زد وبارك. اطلعي كده اهو. ده البيض البلد يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. يعني حجم البيضه الطبيعي اهو قد دي. دي البيضه الطبيعيه بتاعت الفرخه البلدي، ما بتبقاش اكبر من كده ولا اصغر من كده، تمام؟ هي ساعات ممكن تكون اصغر من كده، بس ديت يا جماعه بيبقى قله كالسيوم عند الفرخ ذات نفسه. قله الكالسيوم ديت يا جماعه بتبقى مشكله كبيره جدا عند الطيور، يعني بتبقى مشكله كبيره بتقابلنا واحنا ما بناخدش بالنا بيها. لكن لو حافظنا على طيورنا بفضل ربنا سبحانه وتعالى وعطيناهم حقهم في الاكل وفي الشرب، لا هيدوك بيض حاجه احجام محترمه جدا واحجام كويسه جدا. اللهم بارك. انا عندي طيور زي ما انت شفت كده، الحمام كله بينزل اهو. اهو بينزل من فوق اهو، بينزل ياكل تحت مع في قلب الطيور. بعيش الحمام والطبيعه بتاعتي مفيش اسهل منها. الطيور بتاعتي اديها شويه بواقي اكل، شويه علف مره، شويه عيش مره، شويه ذره شيشه مره. بسم الله ما شاء الله. اتفرج على طيورك يا عم وادعي لي. دايما لما تيجي تطلع للطيور بتاعتك على قد ما تقدر، على قد الامكان تخلي المساقي بتاعتك بتاعت الميه تكون فاضيه، علشان لما تيجي تغير لهم ميه تغيرها لهم على نظافه، علشان بعد كده الطير بتاعك ما يمرضش منك ولا يتعب منك بعد كده ترجع تشتكي من الموت المفاجئ. خلي ربنا يسترها عليك وربنا يسترها علينا جميعا يا رب العالمين. امبارح يا حبايب قلبي عملت معاكم وصفه للاسهال، عشان الناس اللي هي بتشتكي ان الطيور بتاعتها عندها اسهالات او عندها برد او جهاز تنفسي مش عارفه تاخد نفسها من الخنفره والعطس والكلام ده. شوفوا الوصفه اللي كانت في الفيديو اللي قبل كده وقولوا لنا ايه رايكم. يا رب تكون جابت معاكم نتيجه، لان الوقايه خير من العلاج. تمام. يلا بينا. عشان برضه لازم هغير لهم الميه. بسم الله. شغالي كده بتلاقي. اللهم صل على النبي. اهو اوضه الحمام غير الحمام اللي انتوا شايفينه بره يا جماعه. اللهم صل على النبي. اللهم زد وبارك يعني. بسم الله ما شاء الله. ده الحمام بتاعنا، ودي شويه زغاليل تحت اهم شايفينهم اللي هم في الركن دول اهو مزودوا عليهم كده. تمام واضحين. بسم الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك. دول شويه زغاليل كده طالعين عندي ان شاء الله الدفعه الجايه لاستلام الزغاليل بألف انا وشوفها اللي هياخدهم. تمام. وفي منهم حاجات ايه هتتربى. انا مش عايز اطول عليكم، يلا بينا ننزل تحت عند الخرفان. يلا بينا. ما تقولش عليكم اكتر من كده. كده للمعيز اهوت بعد ما ذبحنا بقى الخروف اللي هو كان التاني مع ده. بسم الله ما شاء الله يا جماعه طلع لنا احلى حته لحمه، واللي اخد منها بألف هنا وشفا. وفي ناس كتير طالبه مننا والله يا جماعه، بس مش عارفين نعمله ايه بقى. الله المستعان. نستنوا بقى على ده شويه وكمان، وبعد كده نذبحوه ونبيعه برضه بالكيلو بفضل ربنا. بعنا الكيلو ب 400 جنيه كيلو الضاني. اللهم صل على كامل النور. بسم الله ما شاء الله. والمعيز ديت برضه يا جماعه هنذبح منها بس في رمضان ان شاء الله. كل اللي انتوا عاوزينه بفضل ربنا هتلاقوه مع قناه مصطفى وامل. ما تروحوش بس انتوا معانا للعيد، والله ان شاء الله لازم نمتع عيونكم ونفرحكم ونمتعكم ونقول لكم تربيه على اساس. بصوا ده بيتجه لي كده علشان الخاطر ينطح. شايفين؟ اعمل له بس كده اهو ما يصدق اهو اهو. ده بقى بينطح يا جدعان. ما هو ما عادش الا هو بقى ايه زي ما تقولوا ملك الغابه الاسد الثاني. بسم الله ما شاء الله. قولوا لنا دلوقتي ايه رايكم في الجديين دول يا جماعه؟ كبروا شدوا شويه ولا لسه زي ما هم؟ وده العلف اللي هم بياكلوه اهو. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله. شايفين الخلطه عامله ازاي يا جماعه؟ بسم الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك. دي الخلطه حبايبنا فول على صويا على ذره شيشه على رده على قمح. اللي عايز الخلطه ديت يا حبايبنا يكتب لنا في الكومنتات واحنا تحت امركم. هنقول لكم بالمقادير وبالمعايير بالظبط بفضل الله سبحانه وتعالى. عندك خروف، عندك 10، عندك مزرعه، هنقول لك تعمل لهم ايه بفضل الله سبحانه وتعالى. هتخلي الخروف بتاعك يشيل حته لحمه حلوه كده حلال. بصوا وسع بس انت استنى ما تنطحش ما تنطحش. استنى. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. انا عايز اشوف الظهر. بسم الله ما شاء الله. شايفين ده يخرب بيتك يخرب امشي امشي. شايفين؟ ده عايز ينطح اهو.
ما شاء الله ما شاء الله، لا حول ولا قوه الا بالله. طبعا يا جماعه الخرفان ديت لسه صغيره في السن، يعني الخروف اللي انتوا شايفينه قدامكم اللي انا عمال العبه ده لسه السن بتاعه اهو. وريني بس، انا عايز اوريه للناس، عايز اوريه للناس. معلش مش عارف اصور يا جماعه عشان انا ايه لوحدي، مش عارف اوريكم السن عشان انا لوحدي. الخروف ده قصر جوز، اللهم زد وبارك يا رب العالمين. والمعيز ديت لسه صغيره، الجديين دول. والام ديت زي ما احنا اتفقنا، احنا مش عارفين بصراحه اذا كانت حامل ولا اذا كانت فاضيه، فاحنا مستنيين لحد ما يجي ميعادها. لو حامل خير وبركه، لو فاضيه يبقى ان شاء الله هنبدا على طول فورا اللي احنا نذبحها. يا عم اهدى، شايفين ده بيجي نطحن يا جماعه والله. تمام. العلافه بتاعتهم اهي، مفيش اكل هنا خالص، اللهم زد وبارك. وده بيجري ورايا يخرب بيتك وبيت ايام اهو، ده عمال يجري. طب هنفضل نلف ياما ورا بعض. بسم الله ما شاء الله اهي يا جماعه، دي المعزه بتاعتنا اهي، بسم الله ما شاء الله. مش عارف، مش باين عليها حاجه، هو الصدر يمكن نزل شويه بس برضه مش باين والله عليها اي حاجه خالص بصراحه بما يرضي الله. فالله المستعان على كل حال. وكده يا جماعه كنا هنا معاكم الفيديو، ويا رب نكون خفاف على قلبكم وعند حسن ظنكم، علشان انا شكله الخروف دوت هيقف ينطحن دلوقتي، لان الخروف ده يا جماعه شرانه وبينطح بالامانه والله. صباحكم جميل، واللي مستني معانا لحد دلوقتي يعمل لنا لايك، وعايز اشوف تشجيع في قناه مصطفى وامل من كل اخواتنا اللي بيحبونا، لان احنا بندعمكم وبنحبكم في الله، وبنطلع لكم فيديوهات يا جماعه كويسه ومحتوى كويس جدا، اللهم لك الحمد. محتوى للتربيه، واللي عايز يعمل مشاريع بنشجعه، وما بنسيبش بفضل ربنا اي حد. بس انتوا يا ريت تقفوا في ظهرنا وتشجعونا وتقفوا جنبنا، كل اخواتنا اللي بيحبوا الخير للغير يا جماعه. تمام. وربنا يصلح حالنا وحالكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.